خويا عبد الصمد، اليوم جيت عندنا 190 موديل 94، ركبوا لها la marque ديال الكوبرا، ردوا 2025. تبارك الله. هانتوما الاخوان كيف ما كتشوفوا معنا، 190 جات عندنا. هانتوما l'intérieur ديالها الاخوان كيف ما كتشوفوا، راه مكرفسه الاخوان، خاصة les housses الاخوان. ان شاء الله غنركبوا لها الموديل كوبرا اللي غيتهلا في l'intérieur الاخوان. شوفوا معنا الطوموبيله كي مكرفسه الاخوان. هانتوما كيف ما كتشوفوا، يعني l'intérieur راه تكرفس من الداخل، الكوسانات كاع تشرقوا. ان شاء الله les housses غيزيدوها جمالية من الداخل، ونخليكم مع l'installation الاخوان. مرحبا بكم. ماشي واجي تشوفوا معنا هذوك اللي ركبنا، ومازال باغي نرجع عندهم باش نركب عاوتاني في الطوموبيل كات عندي. هادو هما اللي ركبنا وعجبونا وجاو زوينين وفرحونا هاد الناس وزعمونا، ومازال غنجيب لي الكات ديالي غدا والغد الاخر باش يركب لي واحد وحدين اخرين ان شاء الله باذن الله. واش كتنصح الناس يجيو عند تمبرلاين؟ كنصح الناس، العائلة ولا اصحاب ولا احباب والعزاز، يجيو عند هاد الناس، الله يعمرها دار، الناس طيبين، المعاملة ديالهم زوينه، واي حاجة خاصكم ما يخصوش لكم الخاطر.